لا ما تهزرش، دي عربيتي تحفه. انا النهارده موجوده في عبد الامير، سلمت عربيتي وسوبر اكسايتد اشوفها بكره لما تخلص. انا لسه جايه والمفروض ان العربيه خلصت، فتعالوا نشوف بقى عملوا فيها ايه. لا ما تهزرش، دي عربيتي تحفه. ازاي بتنور كده؟ ما شاء الله ما شاء الله بجد. ما كنتش متخيله انها توصل للحاله دي. يعني انا عاملاها مخصوص عشان خايفه عليها تتخدش، بس ما كنتش متخيله انها هتطلع بتلمع قوي كده. ليه اخترت عبد الامير بالذات؟ لان هم بس اللي عندهم البرو فيجن 2 اس، وده نوع الماني بيحمي العربيه من اي خدش ممكن يحصل لها، سواء رصيف او حد بقى بيفتح الباب جنبي. عشان كده انا كنت خايفه عليها قوي من الحاجات دي، وعشان كنت خايفه على شكل العربيه من الحاجات دي جيت وعملتها عند عبد الامير، و9 ساعات بالظبط وكانت جاهزه عشان استلمها. ودي اكتر تاني ميزه بتميزه. واحلى حاجه ان انا ما حميتهاش بس من بره، لا من جوه كمان رشولي على كل التابلو والكراسي نانو عشان يحميها من اي بقع او من اي اكل يقع عليها او من اي خدوش ممكن تحصل فيها. ومن غير مبالغه دي احسن حاجه عملتها للعربيه، ومتاكده اني كنت هندم لما كنتش عملتها. بجد شكرا لعبد الامير على الاهتمام والاستضافه والانجاز والسرعه في الوقت والفنش الخطير ده. ومش محتاجه اقول لكم ان انتوا اكيد لو خايفين على عربيتكم تيجوا لعبد الامير وانتم مغمضين.